ايش خير يا عبد الله؟ الشياكه دي كلها الغالي تمنه فيه برضه. بس يا خوفي عليك من الغالي ده لحسن يفتكروك صاحب الشركه. اسمع من بقك ربنا اكون صاحب الشركه انا ورا يا رب. بس تصدق لايق عليك. شفتي وانت كمان شكلك هتبقى لايق عليها. اللي هي مين الشركه يا عبد الله؟ ايه في ايه؟ مالك اتخذت كده ليه؟ اتخذ ليه؟ يلا انا ماشي هتكل على الله. عبد الله ايوه خلي بالك منها عشان ملهاش غيرك. الشركه برضو؟ لا نواره. نواره اللي بتحبك يا عبد الله. يا بنت انت حبيبتي، انت عمري كله. انا بحبك يا نواره بجد، بحب ضحكتك. اضحكي، مالك مكشره ليه؟ اضحكي يا بنت. ايوه كده حبيبتي يا بنت. ربنا يبارك لي فيكي ويخليكي ليا يا رب. يلا اشوفك على خير. هو انت ايه اللي جابك؟ طب قولي لي اتفضل الاول، انا مهما كان جوز بنتك حماتي. اتفضل. عاوز ايه يا فتحي؟ عايز بنتي ومراتي. هو انت ما كفكش اللي عملته فيا انا وبنتك وليك عين؟ غلطه يا فوفو وجاي اصلحها. غلطه؟ ده انا جيت وكنت هبوس رجلك عشان ترجع عشان خاطر البيت. في الاخر عملت ايه؟ رحت اترميت في حضن واحده قد امك عشان الفلوس. يا اخي ملعون ابو الفلوس اللي تعمل في الناس كده. انا مش دعوه، انا عايز اشوف بنتي دلوقتي. انت لسه فاكر ليك بنت يا فتحي؟ طبعا بنتي يا عبد الله، بالذوق بالعافيه بالقانون بنتي. ولا انتوا بقى ناويين تحرموني منها؟ ومين قال لي احنا حرمناك منها يا فتحي؟ انت ناسي اني كنت باجي لك وبتحايل عليك عشان خاطر تشوف بنتك؟ في حاجه اسمها اصول يا فتحي، بالاصول. اصول ايه باصول؟ وانتوا خليتوا فيها اصول؟ انا عايز البنت دلوقتي يا عبد الله. طب اتكل على الله يا فتحي انا بجيب لك بنتك. يا عم قلت لك مش ماشي لما اخد بنتي في ايدي. طب انت بتعلي صوتك ليه دلوقتي؟ انا علي صوتي زي ما انا عايز بنتي يا جدع. انت بتمد ايدك يا فتحي؟ يا عم نزل ايدك. انت بتمد ايدك ولا ايه؟ بابا حرام عليك يا خالو، ما تضربش بابا، خليه يسيبه يا بابا. انا ما بضربش بابا يا حبيبي. ايه انت وحشتني؟ شفتي بيهزروا يا حبيبتي بيهزروا. لا انتوا كنتوا بتضربوا بقى. لا يا كبتة، ده خاله بيحب بابا قوي قوي قوي. وهيخليني دلوقتي اخدك وننزل نتفسح ونجيب لعب وحاجات، مش كده؟ طب يلا يا حبيبتي روح البس بابا يخرج. يلا عبد الله. مفيش عبد الله، اسكتي. اتقوا ربنا بقى، مش معنى ان انتوا هتتطلقوا وتشيلوا البنت قرفكم. يا فادي ده ابوها ليه حق زي ما انت ليك حق. اتقي ربنا انت وهو. بقول لك ايه، خد بنتك وفسحها وليك حق زي ما انت عايز يا فتحي، بس قسما بالله البت لو ما رجعت ايامك هتبقى سودة معايا. ماشي يا فتحي؟ عيب عليك، عيب عليك يا عبد الله. يا جماعه صدقوني انا المره دي نيتي خير. الله نشوف، بس نيتك خير مع بنتك بس مش معانا.